أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سيقول السفهاء لام joining with sin من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها. قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. وكذلك جعلناكم أمة تا joining with واو وسطا تو joining with لام وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول نون joining with را عليكم شهيدا وما جعلنا القبلة التي نون joining with لام and تا joining with لام كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول. نون is skip, mim joining with ya and ain joining with ra. من يتبع الرسول ممن ينقلب نون is skip, mim joining with ya, reason sign of the shad.
ممن ينقلب على عقبيه وإن كانت لكبيرة إلا على الذين lam joining with lam lal على الذين هدى الله dal joining with lam وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم. Fa joining with ra, reason sign of the shad. لرؤوف رحيم.